شوف، احنا دائما نقول ان هالمشاهير الاسفل اذا غابت اضواءهم والناس نسوهم يسوون لهم سالفة عويه، يمسخر روحه، فضيحه، اي شيء واطي نفسه عشان يرجع للاضواء مرة ثانية. فهالاكونتات اللي يدورون اللحايس اللفو اللي قاعد ينشرون الصورة ومنو هذه وش السالفه، واحد واطي لا سمعه لا اسم لا نيله ولا يهمه حتى نظره الناس له، واحد عايش حياة الحرام يصور مع اي مرتزقة او اي سفله، بس المهم انه شنو؟ يتداولون موضوعي. هو عارف ولا لا؟ هو حمار، الله يخلي الدوك اللي قاعد يمشي له حياته. هو وايد اللي مشي له حياته، بنته بدر اللي خلته كذي، معزبه اللي برا اللي بحط هاشتاج حرفه اللي دائما يسمسر له ويخليه بهالعيشه. وابدا شنو؟ من يتداولون ناس موضوعي ابدا اصور كل شيء عندي، اركب السيارة اشغلها، احط التكييف، اوريكم، اسوي شي شبليت، اسوي كذي يطفي ليت، اصفق يتبطل باب، اوريكم يعني مميزات سيارتي، اوريكم كل شيء عندي عشان اضيع الموضوع. الناس اللي يدشون عليه شو يشوفون؟ يشوفون الاشياء فينسون الموضوع. اوف طالع، وهذا كله شنو؟ كله بالحرام وكله مو له. فلا تلوعون كبدنا، يعني اللي يدورون اللحايس الزبالة هذول الاكونتات، لا تلوع كبدنا تنشرون صور معزبكم يا الهيلق، طاح حظكم انتم وياه. الله عليك. المشكلة يعني لو يعني لا الناس يتابعونهم ولا يدرون عن هوا دارهم ولا قاموا ولا قعدوا عند الناس، والله الناس نسوهم، لان حياتهم هذه الغدره خلاص حتى الناس ملوا منها وعرفوهم. بس من اللي يلوع كبدك؟ الاكونتات الوهمية، صبيانهم يمشون لهم راتب شهري يقعد يحط. يعني انا واحد احط اخبار شكو، امدح المشهور واطبل حق المشهورة ولا اتكلم عن هذا، انا شكو؟ انا عليه احط اخبار. بس احنا قاعدين اذا الكوتش غبي اللاعبين شنو؟ اغبياء. فما حد بلشنا فيهم الا هالاكونتات يحطون اخبارهم، وهذول اللي توهم شايفين الدنيا يبونه معرض يقابلونه. كم قيمة الساعة هذه؟ والله 4 ملايين ماخذها انا واثنين بالعالم. بكم قيمة جنطتك؟ والله جنطتي عند اللي صنعها وعندي بس ب400,000. كم هذا؟ هالكثر انتوا تدفعون على جناطه 100,000 وساعة 200,000. انتوا للحين تدورون مال بلاش، للحين تاخذون من المطاعم ومن هذول ببلاش. طيب اشكالكم مال تدفعون فلوس، شنو هالغباء؟ انا ادفع مئات الالاف على ساعة على جنطه، اروح اسوي دعاية ولا سويت انا خلاص. بس لان الحمار شنو حمار، حتى الحمار نستفيد منه وانتم ما منكم فايده. انت الله عليك.